ازيكم عاملين ايه؟ هعمل معاكم النهارده الجلاش الخطير ده بحشوة اللحمة المفرومة وبعض التكات والحركات كده اللي هتخليه زي ما انتم شايفين شكله خطير وطعمه روعة. مورق، شايفين؟ مورق من جوه طبقات وبحشوات جميلة جدا، وسر اللون الذهبي الجميل ده. وهتلاقوا كل حاجة موجودة في الفيديو لو حابين تعرفوا كل حاجة وتعرفوا انا عملته ازاي. تابعوا معايا بقية الفيديو وشوفوا انا عملت الجلاش الجميل ده ازاي. نبدأ مع بعض نعمل الجلاش. هنحتاج لفة من الجلاش اهي، هنحتاج جبنة تشيدر، جبنة موتزاريلا، الحشوة هتكون لحمة مفرومة معصجة. هسيب لكم اللينك بتاعها ازاي نعملها في صندوق الوصف، عملتها معاكم كتير قبل كده. سمنة ميكس بين السمنة والزيت سايحين زي ما انتم شايفين اهو، وزيتون شرايح. هنبدأ مع بعض بقى نفرد لفة الجلاش ونشتغل مع بعض. هفرد الجلاش كده رخامة، بس اهم حاجة فوطة جنبي اخد واحط معايا الفوطة فوقيه عشان ما ينشفش معايا. هنبدأ بقى نشتغل مع بعض. هنحط السمنة جنبنا وهنبدأ بقى ناخد من السمنة السايحة وندهن الصوص بتاعنا من الاول كده اهو، وندهن الاحرف كمان. يفضل تستخدموا حاجة تكون مربعة كده على قد ورقة الجلاش، او لو اكبر سنة هقول لكم هنعمل ايه، يعني عشان ما نقعدش نقص في الجلاش ونقطعه معانا اهو. دهنتها بالسمنة كده. هناخد بقى ورقة من الجلاش، دول كده ورقتين من الجلاش اهو، طلعوا معايا فقلت مش مشكلة، كده كده انا هدهن الطبقات ورقتين ورقتين، مش هدهن ورقة ورقة عشان ما يبقاش المادة الدهنية كتير قوي. شايفين انا عندي حتة صغيرة فاضية هنا، الورقة اللي بعد كده هبدأها من هنا بحيث ان كل الصاج يكون متغطي معايا بالورق. هنبدأ بقى ورقتين ورقتين وندهن بالمادة الدهنية بتاعتنا. يعني دلوقتي حاطين الورقتين اهو فوق بعض، هندهن معانا اهو المادة الدهنية بتاعتنا اهو بالشكل ده. هدهن كل الورقة معايا اهي اهو اهو بالشكل اللي انتم شايفينه ده اهو، دهنت اهو. هنزل برضو بورقتين وبعدين ادهن تاني اهو. الورقتين التانيين هبدأهم من الجنب اللي مكان فيه حتة فاضية من هنا، بحيث ان كده ابقى مليت كل الفراغات. وهكذا الورقتين اللي بعدهم هحطهم برضو من الناحية التانية اللي محطتش اللي بدأت منها، وهبدأ اعكس كل مرة بالشكل ده اهو. والجناب دي هنسيبها لبره كده، هقول لكم هنقفلها بعد كده اهو. دول ورقتين هندهن برضو بالمادة الدهنية بتاعتنا اهو اهو. هدهن المادة الورق كده بالمادة، ورقتين ورقتين وندهن، ونكون حاسبين نص الورق هنحطه تحت عشان نحط الحشو، وبعدين نبدأ بالنص التاني. فانتوا تبقوا عارفين هما كام ورقة بحيث ان احنا انتوا تحطوا نصهم تحت وبعدين نحط نصهم فوق. هنبدأ ورقتين كمان، ورقتين جلاش كمان. نبدأ من الناحية التانية زي ما قلت لكم اهو اهو. يبقى احنا حطينا كده 3 مرات، يعني 2 في 3 ب6، حطينا 6 ورقات جلاش اهو. بدأنا من الناحية دي، هنيجي بقى برضو ندهن الورقتين بالمادة الدهنية وهكذا، ونحط هنا لغاية ما اوصل لنص الورق وهقول لكم هنعمل ايه. كده عملنا نص الورق اهو. هنبدأ بقى مع بعض نجيب الحشوة اهو. ممكن تحشوها الحشوة، ممكن تحطوا لحمة، ممكن تحطوا فراخ، ممكن تحطوا ميكس جبن، براحتكم خالص. انا عملت لحمة مفرومة اهو. هنزل بحشوة اللحمة معايا. انا كنت عاملة معصجة اللحمة وشايلاها في الفريزر، لسه طلعتها فبفككها اهي عشان متبقاش مكلكعة معايا. وهنزل بقى بالحشوة بتاعتي اهو. هسيب لكم اللينك بتاع الصوص اللحمة المعصجة في صندوق الوصف، تقدروا تدخلوا تشوفوه. وهسيب لكم كمان لينك الفراخ لو انتوا عايزين تحبوا تحشوه قطع فراخ برضو بيبقى جميل جدا ولذيذ اهو. هنزل بكل اللحمة وارجع لكم تاني. رصيت طبقة اللحمة بالشكل ده. هاجي بقى بالجبنة تشيدر اللي عندي اهو، جبنة شيدر مبشورة او قطع، ممكن كمان تحطوها قطع، انا بحطها اوقات قطع سليمة كده اهي. هبدأ ايه انزل بيها كده
بتدي طعم الجبنة الشيدر، بتدي طعم جميل جدا في الجلاش اهو. اهو بالشكل ده كده حطيت الجبنة كلها عندي اهو. بعدين هننزل بقى بزيتون هنا، زيتون شرايح. الحشوة براحتكم يعني، الجبنة والزيتون دول اختياري يعني، اللي حابب يحط يحط، اللي مش حابب يحط ممكن يستغنى عنه، مفيش اي مشكلة. بس هو ده كله بيغني يعني، بيخلي الطعم كده غني وجميل. بيدي ميكس جميل الجبنة مع الزيتون مع اللحمة او الفراخ اللي انتوا عاملينها اهو، بيدي طعم جميل جدا اهو. كده الحشوه بتاعتي جاهزت. هننزل بقى ببقيه الطبقات بتاعتنا وبنفس التكنيك اللي احنا كنا شغالينه، ورقتين ورقتين، ونحط طبعا ورق الجلاش لو اتقطع مفيش اي مشكله اهو. هنرصصه كده معانا اهو بالشكل ده، وهنيجي برضو من الناحيه التانية اذا اتقطع برضو زي ما قلت لكم مفيش مشكله اهو. دي متقطعه فهديري بيها الجنب ده كده اهو، وابدا ادهن برضو بالماده السائله بتاعتي، الماده الدهنيه الزبده او السمنه اهو. هندهنه وهكذا لغايه ما نوصل لاخر طبقه. وصلنا بقى للاخر اهو. اللي كانوا تحت انا تنيتهم على الحشوه من تحت اهو، من جوه بالشكل ده اهو. هاجي بقى اللي فوق دولت هقوم رافعه كده شويه اهو، واقفل بيهم الطرف بتاع الجلاش من جوه بالشكل ده كده اهو. من تحت بالراحه بس عشان ما يتهريش معايا اهو. تنيته لتحت زي ما انتم شايفين بالشكل ده، وهبدا اعدل الورق معايا زي ما انتم شايفين بالشكل ده. واللي على الجناب برضو هتنيهم لتحت كده لجوه اهو بس كده. قفلت الجلاش بالشكل ده. اخر ورقه عندي ما بتكونش مدهونه عشان اقدر اقطعه، مش هدهنها غير بعد ما اقطعه. وهبدا اقطعه التقطيعه الاولانيه، هو هندوس عليه برضو بعد ما نطلعه بس عشان ما يتكسرش معانا لما يطلع يكون متقطع. فابدا اقطع القطعه بتاعتي اهي، هسند بايد كده واقطع بالشكل ده كده اهو. وهكذا هكمل تقطيعه وارجع لكم. قطعته اهو بالطول، التقطيع بيكون بسن السكينه كده ونمسك عشان ما يتهريش معانا. وطبعا ما بنبقاش دهنين اخر طبقه عشان ما تلزقش في ايدينا وتطلع واحنا بنقطع. هكمل التقطيع الافقي وارجع لكم. بعد ما قطعت مربعات بالشكل ده هبدا بقى ادهن اخر طبقه دي بالسمنه بتاعتي اهو. السائل بقى اللي هنعمله عشان يورق معايا ونصبه عليه مش هنحطه دلوقتي، هحطه شويه كده 5 دقايق في الفرن بس كده يحمر سنه، وهطلعه اسقيه بالسائل اللي هنعمله مع بعض دلوقتي. الخليط اللي هعمله دلوقتي معاكم هيخليه مورق وجميل اهو. احنا بندهن بس بالراحه كده عشان ما نبوظ التقطيعه بتاعتنا. طبعا الفرن سخن دلوقتي. انا من اول ما بدات اشتغل في الجلاش شغلت الفرن عشان يسخن معايا على اعلى درجه حراره من فوق ومن تحت. لو مش عندكم من فوق ومن تحت هتشغلوا من تحت لغايه لما يحمر معاكم، ولو طول هتشغلوا عليه الشوايه ياخد لون، بس مجرد ان هو ياخد لون ذهبي جميل. فاحنا نشغل فوق وتحت على اعلى درجه حراره عندنا. الفرن سخن طبعا، وهندخله الفرن ونجهز بقى الخليط اللي هنحطه عليه وهرجع لكم تاني. الخليط بقى اللي هنسقي بيه الوش معانا هنا بيضايه اهي، عليها رشه ملح ورشه فلفل اسمر، هدوبها كويس جدا اهي. اهو نضربها كويس عشان انا مش حابه اضربها في اللبن عشان تبقى ما تبانش معايا، تدوب كويس اهي. ضفت عليها معلقه صغيره من البيكنج باودر اهو. كده الخليط جاهز. هنحتاج بقى كوبايه من اللبن، هنحتاج مج كده من اللبن اهو، نحطه على البيض ونقلب كده
كده الخليط جاهز معانا. هنحتاج بس كمان حوالي كده معلقتين كبار من السمنة اللي انا حطاهم معايا اهو، اللي انا كنت بدهن بيها الوش بتاعي اهو. ونقلب بقى الخليط كله مع بعض كده. الخليط ده يخليه مورق وجميل معايا، ويبقى مقرمش من بره وهش كده وطري من جوه اهو. كده جاهز معايا الخليط بتاعي. دلوقتي مجرد اما بدأ يحمر كده بالشكل ده طلعته من الفرن، وهسقيه بقى بالخليط اللي انا عملته اهو. هبدأ اسقيه بقى بالخليط اللي انا جهزته اهو. بسم الله الرحمن الرحيم كده اهو بالشكل ده اهو. مجرد بقى لما صفيت كده نبدأ بنمسك بس بحاجة كده عشان هو سخن معايا، ونبدأ نعمل كده، ننزل الخليط ونشربه معايا، نقلبه كده في كل الجوانب اهو، بحيث ان هو يتشرب كله. هو اصلا اوريدي سخن فهيتشربه معايا بسهولة اهو. اتشربوا بالشكل ده. نيجي بقى اخر اضافة هعملها معايا هنا جبنة تشيدر الباقية اهي، رشها على الوش كده بالشكل ده. دي برضو خطوة اختيارية اهو. انا حطيت حبة من جوه وحط حبة من على الوش، بحيث ان هو هيبقى شبه البيتزا شوية كده التوبينج بتاعه من فوق. ده اختياري طبعا، اللي مش حابب كده ما يعملش. وجبنة الموتزاريلا بتاعتي اهي، هنزل بيها على الوش كده الجوليش بالشكل ده. يعني هتحسوا ان هو جوليش كده عامل نفسه بيتزا شوية، طعمه بيبقى جميل اهي. اللي مش حابب الخطوة دي هيكتفي ان هو يحط عليه الخليط ده ويدخله الفرن لغاية لما يحمر معاه كويس ويستوي، يطلعه على طول. اذا بقى يا سلام لو عندنا فلفل حامي او فلفل احمر هنحطه برضو على الوش كده، هيكسر اللون الاصفر ده اهو. وكمان بعد حبات الزيتون كده بقى هنزل بيه الزيتون اهو. زي ما قلت لكم، اللي حابب يحط هالبينو فلفل اخضر فلفل احمر يقدر يحطه على الوش اهو. ممكن كمان تحط فلفل في الحشو من جوه، بس انا اصلا اوريدي كنت حاطه على اللحمه المتعصجه فلفل، فمحتاجتش ان انا احط فلفل، ومش حابه احط فلفل على الوش اهو. بس كده هنرصه بقى بالشكل ده معانا. وهنرجع بقى ندخله الفرن تاني لغايه لما يحمر معايا ويستوي، هطلعه واوريه لكم. بس كده شايفين شكل الجلاش ولونه الذهبي الجميل ده بعد ما طلع من الفرن؟ مش عايزه اقول لكم ريحته قلب الدنيا، جميل جدا اهو. طبعا الفتحات اوريدي معموله، فانا همشي عليها كده بس بالسكينه اهي. شايفين يا جماعه الجمال؟ شايفين قد ايه خطير جميل؟ طبعا اللي ما بيحبوش بيقرمش سنه كده ممكن تغطوه بقى باي حاجه، وبعدين تبداوا تقطعوه وتبداوا تطلعوه اهو. انا مجرد ان انا ماشيه على الفتحه اهي احاول بس اشوفها كده وامشي عليها على طول اهو. الله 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 جمال، مش عايزه اقول لكم الريحه قلب الدنيا. هسيبه بقى اغطيه باي حاجه واسيبه بقى يبرد معايا، وبعدين ابدا اطلعه معايا واقدمه في الاطباق. جميل جدا، عايزاكم تجربوه بالطريقه دي، هيعجبكم جدا جدا. ما تنسوش طبعا لو مش مشتركين في القناه تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، وما تنسوش اللايك والشير. اشوفكم على خير، باي باي.